السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حبايبي اللي وحشني منوريني بتعليقاتهم الجميلة، ربنا يخليكم ليا ما تحرمش منكم أبدا. النهارده فيديو مميز عن شاطئ أبو قير، منطقتي اللي أنا متربي فيها، أنا عندي 40 سنة. النهارده بجد يوم جميل، البحر هادي فيه خالص، زحمة، مصيفين كتير. ده معناه اللي فيه قبول على أبو قير بعد الحاجز الأمواج اللي اتعمل الجديد. تعالوا نشوفوا مع بعض كده اهوت، وهنتكلموا في نقطة مهمة النهارده، يا ريت تبقوا معايا فيها. زي ما انتم شايفين اهو يا جماعة، بسم الله ما شاء الله، المصيفين مغرقين أبو قير. البحر هادي جدا، وده حاجز الأمواج اللي بيتعمل الجديد اهو، لسه تحت الإنشاء لحد دلوقتي، من أول الشط لآخره بسم الله ما شاء الله. يعني المصيفين مالين الدنيا. أبو قير طول عمرها من أنظف الأماكن في المصيف بتاعها. جزيرة نيلسون اللي ما راحهاش يا كده ما راحش أبو قير أساسا. تبعد حوالي نص ساعة من أبو قير في البحر، بتركب لها لانش بتروح جزيرة نيلسون. حاجة كده زي قطعة من مطروح، جميلة جدا يعني. في حاجة بقى، في نقطة عايز أتكلم فيها، يا ريت بعد اذن كل اللي بيجوا يقعدوا على البحر، الناس المحترمه طبعا حبايبنا، كل الناس. انا شفت منظر دلوقتي، يعني واحد بعد ما اتغدى راح جاي حاطط بواقي الاكل اللي معاه في الكيس ورجمها البحر. ده طبعا اسلوب مش حضاري، وهيجي البحر بعد كده الاقي البحر مش نضيف. احنا مش هنمشي ورا كل مواطن واحد بتاع نظافه، يعني ما ينفعش. ما ينفعش اللي احنا نرمي الكياس الاكل بتاعتنا وبواقي الاكل الزباله بتاعتنا نرميها في البحر، عشان ده ما يرضيش ربنا. وبرضك هوريكم منظر يعني بجد يصعب على اي بني ادم. الكياس اللي بترمى في البحر ديت طبعا بتمشي مع المد والجزر والكرنت وكده. هوريكم المنظر بيبقى عامل ازاي لما بيوصل مثلا لاي كائن بحري في البحر. تعالوا نشوف كده اهوت ونرجع مع بعض تاني. ايه رايكم في المنظر اللي شفتوه؟ حرام ولا مش حرام لما حضرتك ترمي كيس في البحر، او ترمي بواقي الاكل اللي معاك في البحر بكياسها كده اهوت، وتيجي سمكه ما ولا حول بيها ولا قوه تروح جايه داخله في الكيس، ما تعرفش تطلع، او الكيس يخش في دماغ سلحفاه او ترسه، او يخش في دماغ اي كائن بحري ما يعرفش يتنفس ويموت بسبب كيس حضرتك رميته. كفايه مخلفات المصانع العملاقه والشركات العملاقه اللي بترمي مخلفاتها في البحر، موتت كل الزريعه اللي في الميه والكلام دوت. انا عارف انا بقول ايه. تطوير اهوت لما بيجي الريح شرقي علينا بيجيب من ناحيه الطرح، من ناحيه المعديه، من ناحيه رشيد الشركات المحترمه على المخلفات بتاعتهم في البحر. تعالوا برضك اوريكم صوره صغيره كده اهوت، وهتشوفوا المنظر ايه اللي نازل في الميه وايه اللي بيموت الزريعه، وليه الثروه السمكيه ابتدت تقل عندنا. تعالوا شوفوا المنظر دوت ونرجعوا مع بعض. شفتوا المنظر ده كمان؟ ايه بقى رايكم انتوا في المنظر دوت لما شركه محترمه عملاقه ترمي المواد الكيماويه بتاعتها، ترميها في البحر، بتموت مليارات الزريعه. تيجي انت حضرتك تصطاد، طبعا مش هتلاقي سمك، وتيجي المراكب تطلع تتوكل على الله تسرح، ما بتلاقيش سمك، بتروح على حدود مطروح وحدود ليبيا. فده ما يرضيش ربنا. يا ريت نحافظ على الثروه السمكيه، نهتم بيها شويه، بلاش نرمي مخلفات في البحر، بلاش نرمي اكياس الزباله بعد ما بخلص اكل. حاول تسيب المكان اللي انت جيت فيه لقيته نضيف تسيبه نضيف، عشان خاطر تلاقي بلدك نضيفه. وابتدي بنفسك، كل واحد يبتدي بنفسه. انا عن نفسي انا بعمل كده مع حالي بقى. لكن ما ينفعش ان انا ارمي بعد ما اخلص الاكل وكده ارميه في البحر. يعني احنا ما نقدر، مش قادرين نتكلم اساسا مع المصانع الكبيره والشركات الكبيره اللي بترمي مخلفاتها في البحر، والثروه السمكيه عارفه الكلام دوت وما بتعملش حاجه. فاحنا نحافظ من عندنا شويه، بلاش نرمي الزباله في البحر عشان خاطر يبقى منظرنا حضاري. بعد اذنكم جميعا يا ريت نحافظ على الثروه السمكيه. الثروه السمكيه مهمه جدا يا جماعه. في بلاد عايشه على الثروه السمكيه، احنا عندنا هنا هو في النازل
يعني الاول كان من حوالي 40 ل 50 سنه زي ما سمعت من الكبار ومن اهلي في ابوير هنا اهوت، كان السمك اكبر سمك بيصطادوا من على الشط، اللوت، الدنيس، الحاجات الكبيره كلها، لدرجه ان الوقار كان بيخش على الشط. دلوقتي مفيش الكلام ده خالص. انت لو خدت موزه اللي هي الصغيره ديت من على الشط بنقوله الحمد لله. لو اخدت لك دينستين في الليك الصغيرين بنقوله ايه ده الدنيا كده هتشتي سمك. لو خدت جنشور صغير اللي هو الشرهوش هتقول ايه ده انا اتغنيت. لا يا جماعه، نحافظوا على الثروه السمكيه شويه بعد اذنكم، وبلاش نرمي الزباله بتاعتنا في البحر. تعال اسال الصيادين في اي حته، هقول لك انا بيطلع عيني. الكميه اللي كنت باخدها من 30 40 سنه ما باخدش 1% منها دلوقتي. وان شاء الله نعملوا فيديو جديد قريب مع بعض عن السمك، هنطلع رحله صيد قريب. بس انا حبيت اوريكم النهارده الزحمه اللي في ابوير هنا اهوت عامله ازاي. ده طبعا ابوير ديت نقطه في اسكندريه، يعني فيها النهارده على البحر كميه ناس بسم الله ما شاء الله، الله اكبر يعني. وكل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله اشوفكم على خير في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.